هو ايه اللي بيحصل في رمضان؟ يعني هو الوقت بيضيع مننا غصب عننا ولا احنا اللي بنبقى قاصدين نضيعه؟ من كام يوم سمعت حاجة خلتني هموت من الرعب. وقت من الأوقات النبي عليه الصلاة والسلام كان طالع على المنبر عادي، سيدنا جبريل جاله وقال له حاجة في منتهى الرعب. قال له ايه بقى؟ قال له يا محمد شقي عبد أدرك رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له. انت متخيل ان سيدنا جبريل بيدعي على واحد؟ الملك الموكل بالوحي بيدعي على واحد. انت عارف يعني ايه انسلخ طبعا، فانت متخيل ان تنسلخ من العبادات والشعائر اللي موجودة في رمضان، فتبقى مخلي رمضان مفرغ من المحتوى الاصلي بتاعه، مفرغ من العبادات والتقرب والقيام والحاجات اللي زي دي. الهدف من صيام رمضان مش ان احنا نحس بالفقراء والكلام اللي احنا اتربينا عليه ده. الهدف الاصلي من صيام رمضان هو اننا نحصل التقوى. ربنا سبحانه وتعالى في الآية اللي كانت بتقول كتب عليكم الصيام نهاها بأنه بيقول لعلكم تتقون. يعني المقصد من رمضان كله إن احنا نخرج منه متقين أو محصلين بعض من التقوى. المرعب بقى في اللي قاله جبريل للرسول عليه الصلاة والسلام هو إن الرسول أمن على دعاء جبريل. أنت مدرك كمية الرعب إن الرسول صلى الله عليه وسلم أمن على دعاء بيدعي بيه جبريل على حد مننا. أنا عارفة إن في ناس كتير بتشتغل وبتتسحل تقريبا طول اليوم، وعارفة إن في ناس كتير بتذاكر وثانوية عامة اليومين دول ومسحولة في المذاكرة تقريبا طول اليوم، ده غير الناس اللي في الجامعات اللي عندها ميد ترمات في وسط رمضان وبرضه مسحولين في المذاكره. بس على فكره اللي يطمن ان سحلتك في شغلك ومذاكرتك ده اصلا بالنسبه لربنا سبحانه وتعالى عباده، لكن الشعائر الزياده بتاعه رمضان احنا بنكسل نحصل منها حتى ولو جزء، وبنخلي اوقات الفراغ بتاعتنا للمسلسلات اللي ماليه التلفزيونات اللي خلاص كلت مخنا، مع ان المسلسلات موجوده عادي طول السنه، فمش هيجرى حاجه يعني لو احنا استغلينا ال 30 يوم دول حتى في وقت البريك باننا نعمل حاجة نقرب بيها شوية لربنا. ورد قرآن بقى، ورد استغفار، نقرا شوية عن ربنا سبحانه وتعالى وازاي نحبه اكتر ونتعلق بيه اكتر، نقرا شوية عن النبي عليه الصلاة والسلام وبرضه ازاي نحبه اكتر ونتعلق بيه اكتر، نقرا في ديننا، نقرا عن الصحابة، نقرا عن التابعين. وكل ده انا بقولك انه في وقت البريك. نصلي يا سيدي التراويح اللي موجودة شهر واحد بس في السنة، ومش عايزة افكرك ان اخواتنا هناك بيصلوا التراويح على الحطام، فانا وانت ايه عذرنا؟ بيصوموا رمضان تقريبا 24 ساعة لان ما عندهمش اكله وعندهم نقص كبير جدا في الغذاء، وفي ناس منهم ماتوا من الجوع. والكلام ده ما يخليكش تيأس ان عدى نص الشهر ولا حاجه، ان لسه في 15 يوم انت قادر تستغلهم احسن استغلال. كل ساعه في رمضان باجر مضاعف زي ما هي بذنب مضاعف. بس كده.